صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا مولا علي بن موسى رضا يا مولا السلام اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحسن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائد وناصر ودليل وعيناس حتى تسكنه الزكاة وتمتعه بها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على